السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه مطبخ فوزيه. نتمنى تكونوا ديما بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نقدم لكم مشروب ياغورت بالفراوله او الرايب بالفراوله. كيجي لذيذ بزاف وسهل في التحضير، كيتحضر بسرعه، ما كنحتاجوش نخليوه حتى لغد ليه، وما كنحتاجوش نسخنوا الحليب. ندوزو المكونات وطريقه التحضير ونتمنى لكم فرجه ممتعه. بالنسبه للمكونات كنحتاجو نصف لتر حليب، نصف كأس عصير الليمون الحامض بهذا الشكل هذا، وكنحتاجو تقريبا 10 حبات ديال الفراوله. فانا هنا غادي نستعمل كولي ديال الفراوله كان عندي في المجمد. ملي كتكون الفراوله رخيصه كناخذها وتنغسلها، تنحيد ليها هذيك النباته الخضراء وتنقطعها طريفات، كنزيد عليها السكر الثقيل وكنطحنها وكنعملها في ساشيات ونعملها في المجمد الوقت اللي كنحتاجها. كنجبدها كنلقاها موجوده. وكنحتاجو الكأس ديال دانون اللي بنكهه الفراوله، اللي يمكن لكم تستغناو عليه وتعوضوه بكميه ديال الفراوله. بالنسبه للطريقه كناخذوا الكاس ديال مولينكس، كنعملوا فيه الحليب وغادي نزيدوا دانون. انايا بعض المرات كنستعمل في نصف لتر ديال الحليب 3 الكيسان ديال كولي ديال الفريز، وكنستغنى على الكأس ديال دانون، فكيجي لذيذ بزاف، كيجي منكه بهذاك الفراوله. هنا نتوما غادي تقطعوا الفراوله وتزيدوها طريفات مع الحليب، وتزيدوا السكر حسب الذوق، وغادي تطحنوا جميع المكونات. كنزيدوا عصير الليمون اللي هو الحامض، فغادي نطحن جميع المكونات باش يتخلطوا مع بعضياتهم. كنحصلوا على خليط بهذا الشكل هذا. من بعد يا اما تنقدموا المشروب هكا سائل مباشره، او لا كنقدروا اننا نعملوه في كويسات ونعملوهم في الثلاجه لمده 3 ساعات حتى ل4 باش كنحصلوا على ريب. فانا هنايا غادي نعمل الكويسات ديالي في الثلاجه، خليتهم 4 ساعات. فمن بعد 4 ساعات كنحصلوا على هاد النتيجه هذه. كتكون لينا طبقه الفوق ديال الريب كيف كتشوفوا، فكنهزو بالمعلقه وكيتكون لينا سائل لتحت اللي حتى هو تنشربوه. فهنا انايا كاين كويسات اللي عملت فوق منهم الكولي ديال الفريز، وكاينين كويسات اللي خليتهم بلاش. كانت هذه هي الوصفه ديالنا، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. فإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بجيم فضلا وليس امرا للتشجيع فقط. ولا كنتو كتشاهدوا القناه لاول مره فحتى نتوما حبيباتي ما تنساوش تعملوا اشتراك وتضغطوا على الجرس باش تكونوا نتوما الاولين كتوصلوا بكل ما هو جديد. بارطاجيو مع الاهل والاصدقاء. ما بقى لي الا نودعكم وكنشكركم دائما على حسن المتابعه. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى فيديو قادم إن شاء الله. السلام عليكم.